حاجة هنبدأ بيها هي الأدوات أو التولز اللي هنبدأ نفك بيها اللاب. كل اللي هنحتاجه في فك اللاب دوت حاجتين بس، مفك صليب، والتولز البلاستيك اللي احنا شايفينها دي هي متخصصة في فك الموبايلات، بس دلوقتي مبقاش فيه غنى عنها لأن كل اللابات الجديدة دلوقتي بقت كابس. طبعا أول حاجة نبدأ نفك كل المسامير اللي في ظهر اللاب. بعد كده هنشيل ال DVD روم. بعد ما نشيل ال DVD روم هناخد بالنا إن في تحتها مسمارين زي ما احنا شايفين كده، هنبدأ نفكهم. بعد ما ننتهي من فك كل المسامير اللي في الظهر مش هنحاول إن احنا نفتح اللاب، لأن لسه في مسمار موجود تحت الكيبورد. لازم نشيل الكيبورد وبعد كده نفكه عشان ما نبوظش بس أي حاجة في قواعد المسامير اللي جوه. هنفتح اللاب كده. هنيجي عند الكيبورد ونجيب الأدوات البلاستيك اللي احنا قلنا عليها في الأول هنستخدمها، بحيث إن احنا هنحاول نرفع الكيبورد لأنها معمولة بكليبسات كده. نحاول بس نرفع طرف منها وبعد كده نكمل نرفع الكيبورد كلها خالص عن اللابتوب. ناخد بالنا بعد ما فكينا الكيبورد إن الكيبورد بتاعها لسه متوصل في المذر بورد، هنفك كده عشان ما تطلعش معانا. بعد كده هنلاحظ هنا إن في مسمار اللي تحت الكيبورد، هو ده اللي احنا محتاجين نفكه قبل ما نبدأ عملية فك اللاب خالص. طبعا هنلاقي تحتها في كونكتورز كده او حاجات واصلة لسه في البوردة، في حاجات زي بتوصل الماوس على الكيبورد. لو محتاجين ان احنا نفك المذر بورد كلها ونطلعها بنفكها، لكن لو محتاجين بس ان احنا نفك الهارد مش محتاجين ان احنا نفك الوصلتين دول.
بعد كده هنبدأ بقى محاولة فك اللاب نفسه. زي ما احنا قلنا انها كلها كليبسات، فهنحتاج الادوات البلاستيك دي نمشيها زي ما انا بعمل كده عشان نرفع بس الكليبسات من بعض وهيفك معانا على طول. نمشي كده بنلف. هنلاقي اللاب بتاعنا اتفك كله كده سهل. فاضل بس الظهر هنلاقي البطارية فيه كابل منها متوصل على المذر بورد، فناخد بالنا بس عشان ما تقطعش مننا. هنقلب اللاب ونفك الكابل بتاع البطارية منه. زي ما احنا شايفين ده مكان كابل البطارية، هنفكه. بعد كده خلاص الظهر بيطلع وكل حاجة قدامنا ظاهرة في اللاب. طبعا المهمة الأساسية إن احنا عايزين نفك اللاب عشان نطلع نغير الهارد، فهنبدأ نفك الهارد وبكده يبقى المهمة الأساسية بتاعتنا خلاص خلصت. طبعا في ناس هتاخد بالها إن مكان الرام فاضي، ممكن يستغربوا شوية إن هو إزاي شغال. فهو اللاب دوت الرامات بتاعته الأولانية بيلت إن، ده مكان بقى السلوت الفاضي دوت لو حابب أنت تزود رامات. خلاص معانا في ايدينا ده. بعد كده لو حابين نفكه من الريك اللي موجود فيه اللي بيثبته على المذر بورد، بنفكه من الأربع اتجاهات بتوعه بحيث إن احنا نطلع الهارد من الريك بتاعه ونبدله. كده يبقى الفيديو بتاعنا النهاردة خلص. ما تنسوش اللايك والشير، ولو في أي معلومة ما تبخلوش عليا بيها، ولو في أي خطأ فياريت تعذروني. سامحوني.